اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، نسألك اللهم بجلال جلالك ونور وجهك وبهائك وعظيم قدرتك وسلطانك وكريم غفرانك وعفوك وإحسانك وفيض بركاتك وجزيل عطائك أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك وأن ترزقنا وتكرمنا بحبه وتلاوته على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم ربنا وإلهنا وخالقنا وجهك أكرم الوجوه وجاهك أعظم الجاه وعطيتك أفضل العطايا وأهنأها، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتكشف الضر وتشفي السقيم وتغفر الذنب ولا يجزي بآلائك أحد ولا يبلغ مدحك قول قائل. نسألك اللهم صبرا يبلغنا ثواب الصابرين وشكرا يبلغنا مزيد الشاكرين وتوبة تطهرنا بها من دنس الآثام حتى نحل بها عندك محل المنيبين، فأنت ولي جميع النعم والمرغوب في كل شدة وكرب. اللهم يا سامع الأصوات، اللهم يا سامع الأصوات وعالم الخفيات وباعث الأموات ومجيب الدعوات وقاضي الحاجات وخالق الأرض والسماوات، يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمائر الصامتين، أخلص نوايانا واقض حوائجنا وحقق أمانينا، يا من يعلم ما في سرنا وعلانيتنا. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك يا الله بأننا نشهد بأنك الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نسألك أن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتغفر لنا ذنوبنا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم
وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف. آمين. اللهم إنك أنت القوي العزيز ونحن عبادك الضعفاء الأذلة الذين لا حول لهم ولا قوة إلا بك. اللهم سخر لنا جميع خلقك كما سخرت البحر لسيدنا موسى عليه السلام، وألن ربنا لنا قلوبهم كما ألنت الحديد لداود عليه السلام، فإنهم لا ينطقون إلا بإذنك، نواصيهم ونفوسهم في قبضتك وقلوبهم في يدك تصرفها كيف تشاء. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، وحينا على الإيمان ما أحييتنا، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بعبادك الصالحين. اللهم يسر لنا الخير حيث كنا وحيث توجهنا. اللهم سخر لنا الأرزاق وافتح لنا خير أبوابها، فإن مفاتيحها بيدك تؤتي منها من تشاء من فضلك ومن رحمتك. ويسر لنا اللهم كل صعب، وهون علينا كل عسير. اللهم إنا نعوذ بك من وساوس الصدور والانشغال بتوافه الأمور. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، وأنت تجعل الهم والابتلاء إذا ما شئت سهلا. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب أهلينا ومن أحببناهم فيك، وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل الرشاد. اللهم حنن علينا خير عبادك وأحبابك الصالحين، واغننا واكفنا واصرف عنا وعن أهلنا وأحبتنا أشرارهم وشرورهم يا أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا فعال لما يريد، واغثنا يا غياث المستغيثين، والطف بنا وبأهالينا وأحبتنا يا لطيف. اللهم بلطيف صنعك في التسخير وحق لطفك في التيسير، اطف بنا فيما جرت به المقادير، واصرف عنا كل سوء إنك على كل شيء قدير. ولا تكلنا لأنفسنا فنعجز عن التدبير، ولا تكلنا لأحد من خلقك، وتداركنا بلطفك يا من لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو السميع البصير.
اللهم يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير، تقبل دعاءنا واستجب لنا بفضلك ومنك وإحسانك، وحقق يا مولانا رجاءنا. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.